الوائل الوائلي رحمة الله عليه نموذج لا يكرر. أنا أتخيل الأم اللي جابت الوائلي بعد ما تجيب لنا وائلي ثاني. المشكلة بالوائلي بالأم، والله ما أدري، هي هاي قسمتنا، شو أسوي لك أنا؟ يا أخي منين أجيب لك؟ هو هذا الموجود. الوائل الوائلي ايش قد قرأ عن المنبر؟ عن المنبر مو عمره، ايش قد قرأ عن المنبر؟ قرأ عن المنبر بقد عمري 6 مرات، إذا مو أكثر، إذا مو 10 مرات. شو ما سوى له ذن ملاعب العيد؟ شو ما سواه؟ تعرفون مو؟ شو ما سواهن الوائلي؟ كان السني يسمعه والمسيحي يسمعه والصابئ يسمعه. ليش؟ نقل صورة التشيع الحقيقية. أنا أريد فرد مكهرب بالحسين، بأخلاق الحسين، بموقف الحسين، ببطولة الحسين، بعنفوان الحسين. ها؟ هذا لما أشوفه بهذا اللون أعتبره ذخر للوطن، وذخر للعقيدة، وذخر للإنسانية، ها؟ وموئل للكرامة. هذا المعنى اللي يرجو أهل البيت من الوقوف على قبر أبي عبد الله.